هدي. اي والله القعدة طيبة يمك حمود. يابا الرش على الكيف، على كيف، والنعم رش شيوخ والفروه الزينة يابا. كل الحضور، كل الحضور. اخويا عمر الجبور العريس، عمر الشمري والنعم، محمد الشمري، وعد الدليمي الغالي، عمر الدليمي، حمود التكريتي يابا، ابن المقدم، قوة جوية يابا، مقدم فاروق، قراب الصدام، قرابة ابو عدي، بلا حمر عمي يبو يا ول شقي ثوبك، بلا حمر محمد هاني، بس البيات، بس البيات، راس الوزراء، راس الوزراء، والله حي الغالي. اقول لك انت وين كنت؟ ايام بس حياك الله، الغالي واحد على الراس. يلا ابوي سمعني. ابو سند وين ماخذني؟ لا نروح نقع بالفريم عود. صار الله حي هدي هدي عزوز. الله حي الخوال، الله حي الخاص صالح والنعم، ابو احمد الغالي والنعم. يلا حيهم. السلام عليكم جميعا. يا ابو علي الغالي عم العريس، من البارحة ادور لك. يابا هاي تحية وسلام والنعم. والله يا استاذ صالح خال العريس، ارجع ابيهم على بيهم. يابا الخال لو ما شك والد، وثلثين الولد على خال. الدنيا تقول هيك مو احنا. لا تزعل عمو. الغالي العريس عموري، والله هي الخال عليك بخوالك الحني الحضور والنعم ابن الخال. هم تزعل ابو اي عافية. الله يخال العريس والنعم منه واهل شوباش، و100,000 محروقة والنعم من خال العريس، والف تحية للاستاذ صالح الغالي على الراس، وقرايب العريس وعمام العريس، ولد عم العريس، ولد خالد العريس، وجيران العريس واصدقائه، ويستاهل عمور الغالي على الراس، ومن ستار الهيبي. يا بش حياكم بالليل جيتونا. والله اريد ان ادبش حلو عموري عالثجيل عزوز. هدي هدي، لا هدي هدي، ما اقطع من الاخير. اريد شوبي ثقيل للشياب، حتى ندبش دبسه زينة مو ما يخالف، ما عنده كبير يضيع. اي والله يلا سوي لنا شوبي حلو استاذ صالح. اي والله اريد دبشه الحلوة، شوبي على الخفيف ماشي. يلا شكله يا شباب، يابا بيكم البركة. اي يلا عموري عم العريس ابو علي عالدبشه، اريد دبشه حلوة للعريس. هي عالشوبي على كيفنا عمور. لا ما شاء الله شباب شباب، انطيني عالصول عزوز، عالصول. نور يابا. يلا وتقول ما اريد، وتقول ما اريد، لو ملكوني حالب والشام ما اريد. والله حيا دنيا، والله حيا البياتين، محمد هان العلم وشمر الطنايا الصناعيس. يلا تقول ابو هجوره، هاي يا صلاح جبور يابا. يلا وين اهل الشوفي وين؟ يلا اول لا اروح للبياتي اركع وابوس ايده، واقول له يا الشماري صغير وانا بناية. يلا اول والعين موليتين 12 مولاي، مدرن مجوز هالا ولولا العزوبيه. عافية. عمو الحجي يابا. شباب شباب ما شاء الله. يلا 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 وهلا يا سمر قل امك عاجبني طول، هلا يا سمر قل امك لا يحسدونك. عافية ابو سند. يلا قوم درجني ومن قدامي، لا تخاف من اهلي ولا اعمار. قوم درجني ومن قدامي، لا تخاف من اهلي ولا اعمار. ان كان ما مريت لك يا جبور، كان ما مريت لك يا الغار، هالي وعمامي بينتي ملون، هالي وعمامي بينتي ملون. يابا الله حي سلمان العليوي. شباب شباب الخال صالح يابا. هو حطني مجال اللي يشوف، حطني مجال. الكل عدى بشي ولد، ما اريد احد بالساحه بس المصورين. يلا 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 والله ولا والله ولا والله والله ولا والله، يا قلبي المكسورة وجبرك على الله. اي والله ولا والله ولا والله والله ولا والله، يا قلبي المكسورة وجبرك. ابو علي دوس رجلك بعدك شباب. ابو علي وين استاذ صالح خال العريس؟ يلا عمي استاذنا العزيز هدبك. يلا ذاك الحكي يمكن بيك ولسه ما غزر زار الصدر من البوضويس من الحديدين يابا والاحمد نجده. ايوه حديدين على الراس والنعم من ابو قاسم. الساحه يا ولد ابو يارا ادبك، هلا تدبكون والله لا حد يضل. انا احب العريس هذا دبشه طويله. علي يوسف يلا مش مش شجع عبد حمد. روح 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 روح، لا حد يضل بالساحه يا ولد رجال. اطلب الجاب. هاي تحية ايهم ابن الاستاذ صالح والنعم. الله حييهم والله حي الاستاذ. يلا ورد الجوري بخدوده وانا صابر على موده، ورد الجوري بخدوده وانا صابر على موده. ثلاث بنيات مرة حبوا لقلبي ادري ويش ما بدو، يا عمر ما لاقاني يا العرس ما لاقاني.